السلام عليكم. وعليكم السلام. كيف حالك؟ الحمد لله بخير. وأنتِ كيف هي أخبارك؟ أنا بخير. هل عدتِ من العمل؟ نعم، للتو عدت من العمل. أنا الآن في البيت. ماذا تفعلين الآن؟ أجهز الغداء. وماذا ستطبخين؟ سأطبخ بطاطس في الفرن، ولكن ليس لدي بطاطس. أحضر بطاطس عندما تعود من العمل. حسناً، هل تريدين شيئاً آخر؟ أريد بصل أخضر وزيت زيتون. أي شيء آخر؟ لا شكراً. حسناً، مع السلامة. مع السلامة.